अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। اليوم أنا أتكلم لكم بقصة مضحكة. قصة مضحكة، وهي دخل أعرابي المسجد يوما لأداء صلاة من الصلوات المفروضة، وقف الأعرابي في الصف الأول وفي قراءة الإمام للسورة أطاع على قول الله تعالى: ألم نهلك الأولين. فنظر الأعرابي فرأى أنه من الأولين، لأنه في الصف الأول فتأخر إلى الصف الأخير. استأنف الإمام قراءته بقول الله تعالى: ثم نتبعهم الآخرين. فقال الأعرابي: إنا لله وإنا إليه راجعون، أنا أيضا من الآخرين لأنني في الصف الأخير. فتقدم إلى الصف الأوسط، وكان اسم الأعرابي مجرم. فتابع الإمام القراءة بقوله تعالى: وكذلك نفعل بالمجرمين. هنالك انصرف الأعرابي مجرم من الصلاة ويقول: هذا الإمام لا يردني بخير ولم يدع باب الشر إلا فتحه علي. أرسلوها إلى أصدقائكم لا سيما من يفهم العربية منهم. وأنا ألتجئ إليكم إلى كل الإخوان मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ आप सबको कि आप मेरे चैनल भी सब्सक्राइब करें। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। वस्सलाम।